لك يا حبيبي يا زيرو، ما طلعنا نحن مشان البيض. قال بيقول لي انت عم تمسخر، انا عم بقول لك جد انه صفط البيض كان ب70 صار ب30. حبيبي نحن ما طلعنا مشان البيض، انت ما بعرف قديش عمرك، اذا ما بتتذكر انا بذكرك. السوريين ما طلعوا مشان صفط البيض، ولا هن من اكيلة البيض، ولا بيحبوا البيض، وممكن يحبوه ممكن يكرهوه، بس السوريين ما لهم علاقة بالبيض، وثورة السوريين مو ثورة بيض. واذا كان هيك التحسن، ابو الله يلعن ابو هيك تحسن. نحن عم نحكي عن نحن عم نحكي عن قضايا اساسية. ما بعرف شو عمرك ولا مستواك، يعني ما بعرف شو قصتك انت. يا بتطلع بكره وزير الثقافة، يمكن هذا وزير الثقافة الله اعلم متنكر. انا بقول له دولة وبقول له سوريين وتضحيات وهذا، هو بيقول لي بيض. يعني هو كل المؤشرات بده يرد علي. يعني انا بقول له ما في اتفاقيات ثنائية، بيقول لي البيض رخيص. بقول له ما في سفارات فتحت، بيقول لي البيض كان ب70، بيقول لي البيض المقلي اطيب من البيض المسلوق. يا جماعة شو بكم، شو بك انت؟ يعني اعداد الله يخليكم لا بقى تبعتوا لي هيك اسئلة.